السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة شيوات مع فايزة. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل بصحة جيدة. نرحب كامل المشتركين اللي دخلوا عندي جدد، نقول لكم مرحبا وسهلا بكم، نورتوني في القناة. واللي أول مرة يزور قناتي نتمنى يدعمني بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. فيديو تاع اليوم خاص بالشعر بالحلاقة بصفة عامة. راح ندير معكم طريقتي الصحيحة والمضمونة كيف نديروا سحب اللون أو الديكاباج اللي راح يخلي شعرك ما يتضرر، مع بعض النصائح اللي راح نعطيها لكم. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم ينال اعجابكم، ما عليكم تتبعوا الفيديو من الاول للاخير وان شاء الله راح تستفادوا منه. راح فيه بزاف نصائح اللي هم بزاف ناس اللي يحبوا هذا النوع من الديكاباج. اول حاجه هذه الكليونت اللي راهي عندي كما راكم تشوفوا، كنت ديجا خدمت لها ليماش في العام اللي فات، في الصيف اللي فات. واش درت لها هي هنايا راه مهبطوا لها ليماش تاعها كما راكم تشوفوا. يعني من الفوق هذاك الشعر اللي راه الفوق شعر طبيعي ماشي مصبوغ ولا، يعني شعرها طبيعي، والتحت بقى لها شويه تاع ليماش. انا جبت هذا البرودوي اللي راح نخدم به تاع الهوكا، يعني هذايا بزاف هاين الناس اللي ما يقدروش على تاع لامبورطاسيون. راح نجرب معكم هذا البرودوي وان شاء الله ينال اعجابكم. كما راكم تشوفوا هاد الباطا فيها 400 غرام، يعني في متناول الجميع. اللي شعرها قصير يدير لها حتى 2 خطرات، واللي شعرها طويل راح يكفيها ويفضل. اول حاجه راح نكيلو هذه البودره تاع ليماش، نديرو كيله واحده تاع بودره، يعني الكيله اللي حبيتو كيلو بها على حسب الشعر، مع 2 كيلات تاع لوكسيدو هنا ديرو 30. كما تشوفوا هنايا هذه هي الكيله الاولى راح نديرها معكم. كما قلت لكم كيله بودره السحب مع 2 كيلات نتاع لوكسيدو. انا هنا درت زوج، المقطع الدوزيام راح اللي ما شفتوش. هنا ديروا 2 كيلات تاع لوكسيدو مع كيله تاع بودره ليماش. وعندي هذو المصححات انا اللي دائما نستعملهم في طريقه السحب تاعي ولا في ليماش، باش يخرج لي ليماش تاعي صافيين، يخرجوا لي ديريكت صفوره، ما يخرج لي لا احمر لا حتى حاجه. عندي اللون البنفسجي هو الاول اللي راح نديرو باش نفيتي هذيك اللون الصفوريه، وعندي الازرق وعندي الاخضر. الازرق باش ينحي لي هذاك اللون الاورانج، والاخضر باش نتخلص من اللون الاحمر. هكذايا كما تشوفوا انا راح ندير غير نقطه صغيره برك قد حبه تاع الحمص، واحد الان سنتيم. ديروا منهم غير شوي هذو المصححات، ما لازمش تكثروا منهم. هكذا كما راكم تشوفوا ما تكثروش كما راني ندير انايا، واحد الان سنتيم هذا مكان. كما راكم تشوفوا ديروا منهم كامل شويه، واللي ما عندوش ماشي لازم يعني هذوما. مي انا دائما هذه هي خدمتين دائما نديرهم في الديكاباج، ولا نديرهم في سحب اللون تاع ليماش. دائما ندير هذه النقطه باش نتحصل على نتيجه ما تجيش على مراحل، تجي ضربه واحده اللون تاعي يجيني صافي. هكذا نبدا نخلط فيهم كامل مع لوكسيدون وبودره تاع ليماش. هكذا نبدا نخلط فيها بشويه. وهنايا الا كانت عندكم الحبيبات تاع البيوبلكس من الاحسن ديروهم للشعر باش ما يضرركمش. انا هنا كان ما عنديش، بصح جبت لكم البديل اللي ديروا فيه ابخي شامبو، يعني نفس المهم الشعر تاعكم ما يضرركمش، تعطيكم نفس النتيجه باش يبقاو لي ماش تاعكم ولا ديكاباج تاعكم يبقى لكم مرطب. هكذا نبدا نخلط كامل مع بعض حتى نتحصل على كريمه. هنا كي تبداو تخلطوا خذوا وقتكم 5 دقائق 7 دقائق. علاش؟ باش يعطيكم نتيجه مليحه، خاطر الا ما خلطتوش مليح يبقاو فيه هذوك الحبيبات، هما اللي راح يديروا لنا لي بلاك في شعرنا، يعني جهه فيها البرودوي وجهه ما فيهاش. ومام تو ثاني تكسر لنا الشعره. لازم هذه الخطوه مهمه بزاف. شوفوا انا شحال راني نخلط فيه، ضربت فيه اكثر من 7 دقائق وانا نخلط فيه حتى نتحصل على كريمه. ومن بعد هنا واش راح نديرو هنايا، الا كان جاكم شويه ثقيل زيدوا له شويه تاع لوكسيدو. انا هنا خصني شويه زدت له شويه. والوحده اللي كان شعرها زعما خفيف بزاف، شعرها ما يحملش الديكاباج، ضيف له قطره تاع ماء، حوالي مغرفه كبيره تاع الحشاب، باش علاه الديكاباج تاعكم يبدا يخدم غير بالعقل ما يزربلكمش. شوفوا كما قلت لكم انا هنا شعر طبيعي، وهذه هي الكريمه اللي خدمتها معكم. شوفوا كيفاش تولي، تجي ما شاء الله، تجي ما فيها حتى حبيبات. هنا نولوا للشعر تاع لي كليونت تاعنا. هذا شعرها طبيعي كما قلت لكم، كنت ديجا درت لها ليماش وهبطوا لها. صافي هذاك الكحل راهو شعر طبيعي. هنايا ماهوش ما يجينيش ساهل، يعني تم البرودوي هذاك يخرج فيه. هنا لا كان الوحده شعرها مصبوغ مقبل، فيه نواغ كوربو ولا فيه شاطان فونسي ولا، يعني راح يشد شويه. كما قلت لكم شوفوا هنا كي تبداو ديروا بالبنسو، لبسوا الليغو حاجه باينه باش ما يضرركمش في يديكم. وبداو هنايا لازم تخلوا 1 سنتيم بعيده على الجذره تاع راسكم. علاه؟ خاطش هنايا الجذره كما نعرفوا حنايا كامل سخونه، ثم تقر ويخرج لنا في لاغاسين قبل ما يخرج لنا من تحت.
هكذا كيما راكم تشوفوا ديروا شويه في الشعره وبداو تمسحوا فيها هكذا بهذه الطريقه. ودائما تزربوا يديكم شويه كيما تعرفوا البرودوي بالخف يقرر كي يكون شعر طبيعي. هكذا نحكموا نزربوا شويه هكذا كيما راكم تشوفوا. لازم تكونوا رابيد على باش السحب يجينا كامل على لون واحد، ماشي نخدموا غير بالعقل لتحت يكون خرج والفوقه نكونوا مازال ما بديناش كامل نابليكو فيها. هكذا ديروا بشويه وزربوا باش الخصله تاعكم تشبع مليح بالبرودوي وتخرج لكم بالخف. هكذا نحكي لكم شويه على الديكاباج. كاين بزاف ناس ما تعرفش الديكاباج هذا واش معناته. الديكاباج هي بودره لسحب اللون لتفتيح الشعر، حتى كما يقولوا 9 درجات على حسب الشعر تاعك. اذا كان شعر طبيعي يعني يخرج لك حتى ل9 درجات، واذا كان الشعر فيه الوان هذيك الالوان اللي تكون غامقه ما تقدريش توصلي حتى 9 درجات. 9 درجات لاه باش اللي يحبوا هذاك اللون اللي يكون فاتح بزاف بلو سوندغي ولا بلاتين، هذوك هما اللي يحوسوا على 9 درجات. انا هنايا راني نحوس غير 7 درجات. علاه باش راح ندير لها الميلونج تاع الشتا، راح نوريه لكم ان شاء الله في الفيديو اللي مور هذا. ان شاء الله راح ينال اعجابكم. كما قلت لكم هنايا ما راح ندير لها تفتيح قوي بزاف. وهذا الديكاباج هذا واش معناته؟ هذا الديكاباج يعمل على سحب اللون الغير مرغوب فيه، معناتها كيما النوار كوربو، كيما الغوج سوريز، كيما الازرق، كيما البنفسجي، كيما اللون هذاك الغوز اللي يديروه بزاف بنات، كيما هذاك الماغو شوكولا اللي يشد في الشعره بزاف. باش نتخلصوا منها لازم لها ديكاباج. ديكاباج هو سحب اللون، تنحي كامل هذيك الالوان، مام هذيك الالوان اللي كنا نصبغوها يعني وتحسي انتيا بلي شغل غطيتيها بلون واحد اخر معناتها راحت. هي لا هي تبقى داخل الشعره، داخل شعيرات تاع الشعر تاعنا. يعني هذا الدرس لو كان نعمق فيه راح ندير لكم درس طويل. انا مانيش حابه نكثر عليكم، انني حابه نوريكم فهمكم طريقه كيف نسحبوا اللون تاع الشعر تاعنا بطريقه صحيه وما تضرركمش. كما قلت لكم ان شاء الله مع الايام المقبل ان شاء الله كل ما تصح لي الفرصه راح ندير لكم حاجه ونفهمكم فيها مليح. المهم كما قلت لكم هنايا تبقاو تديروا بهذه الطريقه اللي راكم تشوفوا فيها. ديروا خصله رقيقه شويه وتزربوا، هذيك هي النتيجه اللي تكون مضمونه وسهله باش الشعر تاعكم يجيكم كامل يخرج لكم ضربه واحده وما يطول لكمش. كما تعرفوا انا راني هنا نديرو في الشتاء، يعني في الشتاء كما تعرفوا البرودوي يبطى شويه يخرج باش تجيكم النتيجه مليحه ومضمونه. كما قلت لكم سيباروا الشعره رقيقه وعمروها قد ما تعمروها بالبرودوي قد ما تخرج لكم بالخف. ما تخافوها ما والو، ما تقولوش راح تتكسر، ما تكسر لكم ما والو، بالعكس راح تخرج لكم بالخف وتخرج لكم صحيه. هذيك اللي يشفقوا على البرودوي هي اللي الشعره ما تصيبش واش تمتص من الاكسيدو هذاك. الاكسيدو هذاك هو اللي راح يكسر لنا الشعره تاعنا. كما راكم تشوفوا انا رجعت للامام نفس الطريقه الاولى، راني نزرب وندير في البرودوي بهذه الطريقه ونبدا نسيباري. كما قلت لكم دائما نخلو 1 سنتيم هكذا ونشبع الشعره تاعي مليح ومن بعد نعمل هذيك الطريقه تاع المقص باش نهبط كامل هذاك البرودوي تاعي نشبعو حتى لتحت. ما تخافوا فيه ما والو، ميم يكون الشعر لتحت فيه ليماش ديروه يعني كامل كيف. خاطر هنايا كما قلت لكم هنايا راح ندير سحب لون حتى درجه 7، مش راح نوصل ل8 ولا 9. راح ندير لها لون شويه غامق بصح هذا اللون اللي راح نديرو لها ما يخرجش لازم بالديكاباج. كما راكم تشوفوا انا هنا راني ندير فيها هذه العمليه تاع المقص باش الشعره تاعنا كامل تشبع بالبرودوي وتخرج لنا بالخف. وهنا الوحده اللي تكون زعما صابغه شعرها مقبل دايرته شاطه فونسي كما قلت لكم ولا في اي لون غامق وتخاف به يعني الشعر تاعها ويكون شعرها خفيف بزاف. واش دير؟ ما ديرش سحب اللون الزرقاء هذه، دير هذيك البيضه كما نعرفوها كامل باللي تجي شويه خفيفه على الزرقاء، يعني المفعول تاعها يخدم غير بشويه. هذيك بزاف تساعدكم للناس اللي اول مره دير ديكاباج في الدار. هنا بعد ما درت كامل كما راكم تشوفوا، شوفوا من القدام من اللور كي بديتها كيفاش خرجت لي. هنا واش نعاود نولي المره الاولى كيما سحبت اول خصله نبدا ندير في لاغاسين هذيك الان سنتيم اللي خليتها نعاود نولي ليها ونصبغها كامل هكذا كيما راكم تشوفوا باش نوحد اللون تاعي يجي كامل على لون واحد. هكذا هي نفس الطريقه هنا ثاني تزربي على كما تعرفوا كامل اللي غاسين ثم صبيغه تخرج فيك كتيتو الشعر اللي يكون سخون بزاف. هكذا نفس الطريقه نسيبارو ونديرو كامل في لي غاسين ونزربو يدينا شويه باش نتحصلوا على نتيجه كامل كيف ما يجيش جهه مسبوغه بزاف حتى قريب يتفتت وجهه يكون مازال ما خرجش فيها. لازم هنا نزربو، هذه هي العمليه الصحيحه اللي
عطيتها لكم تاع عملية الديكاباج هنا. وما نصحش ما نصحش البنات اللي ما يعرفوش يخدموه ولا ما عندهمش حتى خبرة في مجال تاع الحلاقة يديروا، خاطرش بزاف الديكاباج بزاف صعيب. كما قلت لكم هنايا اللي حابة تتعلم الديكاباج تتعلموا بدرجات قليلة برك، معناتها دايما تخفف الديكاباج تاعها بشوية تاع الماء باش يخدم غير بعقله ما يزربلكمش، وديروا شوية خفيف وتخليه ما ديروش يعني بالطريقة هذه. علاش هذه طريقة تاع ناس حفافات، وصدقوني صدقوني غير حفافات ويكسروا لكم الشعر تاعكم. هنا لازم تكون وحده عندها شويه تاع خبره كما قلت لكم. ان شاء الله تكونوا فهمتوني هكذايا. بعد انا ما كملت كامل هذا الكوتي درت له كامل في لي غاسين، نعاود نولي من هذه الجهه وندير له كما راكم تشوفوا انا هنايا. بعد ما درت لها كامل شعرها نعاود نطلع لها شعرها كامل للفوق ونتاكد باللي كامل درت له البرودوي هكذايا. نرفد لها شعرها من الفوق وندير لها حتى نتحصل على نتيجه واحده هكذايا. وهنايا نخليه صديب كل وحده والشعر تاعها، كاين شعرها اللي يطول كاين اللي لا، كاين شعر العنيد كاين شعر اللي ماشي عنيد. الشعر العنيد وشنو هذاك الشعر اللي يكون كما قلت لكم مسبوغ بالحاجه اللي تكون فرونسي، شاتا فرونسي ولا نوار كوربو ولا اوبرجين، هذوك هما اللي يطولوا شويه باش يخرج فيهم الديكاباج. ومام هذوك ننصحكم وكان ما يكونش شعرك صحي ما ديريش ديكاباج على خاطر راح تهردي شعرك. هنا بعد ما خليته تقريبا نص ساعه شوفوا كيفاش تحصلت على اللون جا ما شاء الله هايل. يعني هنا راح نزيد نخليه له حتى 10 دقائق، هي شعرها مازال صحيح. هنا كل 10 دقائق تفيريفو في الشعره وتشوفوها اذا كان شعرك مازال تحمل ديكاباج خليه. واذا شتي شعرك بدا يتفتت ولا بدا الشعره تاعو تحسيها باللي طاحت لك كامل ماذا بيك تنحيه. هذا هو بعد ما غسلته لها كما راكم تشوفوا جا لون موحد يعني نفس اللون. تحصلت على لون اورانج، بصح هذاك الاورانج اللي مايل للصفوريه ماشي اللي مايل للحموريه. كما راكم تشوفوا لون صافي موحد. هنا كي توصلوا لهذا الديكاباج لهذه المرحله ان شاء الله تقدروا ديروا في العسليات، يعني اللون اللي يكون عسلي يجي بزاف هايل ويجيكم ما شاء الله هايل. يعني كل مره راح نوري لكم طريقه كيفاش راح نديروا ديكاباج، كيفاش راح واش من الدرجات اللي والموا كل ميلونج. ان شاء الله كل مره تصح لي الفرصه راح نوري لكم. هنا ما حبيتش نطول معكم الفيديو، درت لكم غير مرحله تاع الديكاباج بطريقه صحيه ومليحه وان شاء الله تستفادوا منها. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم خياتي ينال اعجابكم، وما تنسونيش هنايا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. ان شاء الله الفيديو اللي مور هذا راح نوري لكم الميلونج اللي راح نديرو فوق هذا الديكاباج وان شاء الله ينال اعجابكم. الميلونج اللي نديروه بزاف في الشتاء كما تعرفوا، في الشتاء دائما نحوسوا على حاجه اللي تكون في الغوامق وتكون شابه. ان شاء الله ينال اعجابكم. وفي الاخير ما عليا غير نقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. دمتم باوفياء ومع السلامه.